نار يا الاخوان، هادشي اللي غنعاود لكم في هاد ال story مخكم غيحبس. والسلام عليكم. وتيق ما تيق السوق هذاك. جانا واحد التليفون باش نديروا ليه خبره تقنيه، لان السيد كان شاك انه كيتجسس عليه شي واحد في هذاك الهاتف. ما علينا، تنقول لك واحد دار عندنا خبره، مخلص فلوس كثيره، يعني ماشي جاي يطنز وماشي جاي يدوز بيا الوقت وماشي ما جايش يتلقى علينا. وهادشي اللي غادي نعاود لك الاخوان غادي يصدمكم، راسك غادي تفرقع. اسمع، انا راه تنهضر معكم باقي سميتو، لان السيد دابا قال لي عاود، قال لي الشباب خصهم يعرفوا كاين هادشي. السيد على المهم، السيد على علاقة مع واحد السيده، هذيك السيدة سحرات ليه، دارت ليه السحر، وهذيك السيدة هكات ليه التليفون. ما علينا، السيد جاب لنا التليفون، التليفون كندوزوه عادي، ما تلقاو فيه حتى شي حاجه، التليفون بحال قلتي نقي. والتليفون المشكلة كاين شي حوايج تنكليكيو عليهم، يعني انت خصك تراو ال data. المهم هادشي تكنيك بزاف، انا ما ندخل، ملي تنبغيو نكستراكتيو واحد ال data معينه، انا كتبغيش، كتبان لك هي موجودة وتتبغي ما تخرجها باش تشوف، ما تتخليكش هكاك. ايوا اسمع، السيد ملي جا عندنا دابا، السيد اللهم بارك قرا شوية القران، تيدير الرقيه، طاحت ليه.